بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري روي عن فاطمة الزهراء عليه السلام في رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعف فقلت له أعوذ بالله ما أبتاه من ضعف قال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت يديه وإذا وجهه فلعلأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي يا قرة عيني وثمرة فؤادي قال يا أمه إني أشهد أنك رائحة طيبة إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عنك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي فنادمت لك فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عنك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عم رسول الله
صل على محمد وآل محمد. وقال الله عز وجل يا ملائكتي يا سكان السماوات إني ما خلقت السماء بنية ولا أرضا مزحزحة ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيعا ولا كلب يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة هم تحت التسع. فقال العميد جبرائيل يا ربي ومن تحت التسع؟ فقال عز وجل من أهل البيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أحكم على العرش فأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فحمد العميد جبرائيل قال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرؤك السلام ويحبك بالتحية والإكرام ويقولون لك بعزة وجلالي إني ما خلقت السماء بنية ولا أرضا مزحزحة ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيعة ولا ملك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. قد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنهن قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل فقال محمد. لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله أن يذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد قال وآل علي بن أبي يا رسول الله أخبرني ما لي جلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله الذي بعثني بالحق نبيا وأرسلني بالرسالة نبيا ما ذكر خبرنا هذا في رحلة من نقاط أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبين إلا ونزلت عليهم الرحمة فسبحهم الملائكة واستغفرتهم إلى أن يذكركم. قال علي عليه السلام هو الله منا وقادر شيعتنا ورب الكعبة. اللهم صل على محمد. قال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا وأرسلني بالرسالة نبيا ما ذكر خبرنا هذا في نفسه من نقاط أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبين وخير إلا وفرج الله حمدا ولا محمود إلا وكتب الله غما ولا طالب حافظ إلا وخذ الله حافظا. قال علي عليه السلام نزل الله منا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد